بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نعرض لحكم التداول على منصة ناجة، وقد اعتدنا قبل أن نعرض الحكم الشرعي لمنصة من المنصات أن نعرف بها وبطرق الربح منها وبأهم أسواق التداول عليها، وذلك تطبيقا للقاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. اعتدنا في تعريفنا المنصات أن نعرف بها من خلال كلامها وواجهتها وليس من وجهة نظرنا. فتعرف منصة ناجة بنفسها قائلة: وسيط مرخص وموثوق به، تأسست في عام 2015، وهي عبارة عن مجتمع عالمي يضم أكثر من 1,000,000 مستخدم مسجل يشاركون استثماراتهم علنا، ويقومون بملايين الصفقات، ويحصلون على نسخ صفقات التداول من مستثمرين آخرين. كما أن شركة ناجة مدرجة علنا في بورصة الأوراق المالية الألمانية، وتخضع للتنظيم في ولايات قضائية مختلفة، ولديها مكاتب في جميع أنحاء العالم. فناجة هي علامة تجارية لشركة ناجة جروب اي جي، وهي شركة تكنولوجيا مالية مقرها ألمانيا، مدرجة في بورصة فرانكفورت للأوراق المالية. وتقول عن نفسها: معا نصنع المستحيل ونحقق كل الطموحات في ناجة، نتجاوز الحدود ونعيد تعريف الطموح سواء في عالم التداول أو في ميادين الرياضة، بداية من السيطرة على أرض الملعب ووصولا إلى عيش الحياة بأقصى سرعتها. تعكس شراكاتنا روح التحدي والسعي نحو القمة لتمكين الأبطال وتحقيق الإنجازات عالميا. كذلك هي تحفز الأعضاء المشاركين بها قائلة: كن شريكا لمنصة التداول لأسرع نموا، استمتع بتداول عقود الفروقات. نهتم بالجزئية هذه: كن شريكا لمنصة التداول لأسرع نموا، استمتع بتداول عقود الفروقات على الأسهم والعملات المشفرة والمدفوعات. مع ناجة اشترك مع إحدى أقوى منصات التداول الشاملة في الصناعة. ناجة هي واحدة من أقوى منصات التكنولوجيا المالية التي ستتعاون معها على الإطلاق. برنامج الوسيط المعروف مع ناجة مصمم للشركاء والمؤسسات الذين لديهم شبكة شخصية من العملاء. ابدأ في الترويج لتطبيق ناجة الرائج لشبكة عملائك، ودعهم يستفيدون من وسيط جديد موثوق ومبتكر بنظام بيئي كامل يوفر كل ما يحتاجه عملائك بأكثر الخطط التنافسية في الأسواق بنسبة تصل إلى 60% من حصة الإيرادات. يقدم لك برنامج الوسيط المقدم من ناجة الخبرة والإرشادات من مدير حسابات الشركاء المتخصصين. هذه تعريفات المنصة بنفسها كما عرفت هي نفسها بنفسها. منها نستنتج أن المنصة هي وسيط للتداول في عقود الفروقات. إذن هي منصة وسيط للتداول في عقود الفروقات على الأسهم والعملات المشفرة. أما عن طرق الربح وأسواق التداول على منصة ناجة، فهناك 3 طرق للربح من المنصة. الطريقة الأولى للربح منها من خلال نسخ التداول، حيث تقوم باختيار متداول يتوافق مع أهدافك وتضغط على أوتو كوبي لنسخ تداولاته. توفر هذه الأداة للناسخ إمكانية تكرار استراتيجيات ونتائج المتداول الذي يتبعه دون الحاجة إلى إدارة الصفقات بنفسه. وعلى الرغم من أن نسخ الصفقات قد تكون وسيلة للتعلم أو لتحقيق دخل سلبي، لكنها لا تخلو من المخاطر، فالصفقات المنسوخة قد تؤدي إلى خسائر أيضا. لذلك كن دائما على دراية بما يحدث في الأسواق، وقم بإجراء بحثك الخاص. الطريقة الثانية من طرق الربح على منصة ناجة هي ما يعرف من خلال التداول على أكثر من 4,000 أصل، كعقود الفروقات على الأسهم، الفوركس، المؤشرات، السلع، صناديق الاستثمار، السندات، العملات المشفرة. الطريقة الثالثة من خلال الترويج للمنصة، وذلك من خلال رابط الإحالة. بعد هذا التعريف بالمنصة من خلالها وطرق الربح منها، نعرض الحديث عن الحكم الشرعي للربح والتداول على منصة ناجة. قبل ذلك لابد من التفريق بين أمرين:
موثوقية الشركة أو المنصة، بمعنى هل المنصة منصة حقيقية أم قد يتعرض المشتركون بها للنصب. وبين الحكم الشرعي للمنصة، يمكن أن تكون المنصة حقيقية وقانونية بناء على أوراقها الثبوتية، لكنها لا تتماشى مع الشريعة الإسلامية. على كل حال، فليس تقييمي هنا للناحية القانونية أو مدى موثوقية الشركة، مع أني اطلعت واستمعت لكثير ممن يشككون في مصداقية المنصة، وأن بعض المشتركين يشتكون من تعرضهم لعمليات نصب واختفاء لأرصدتهم، لكن لن أتحدث هنا لعدة أسباب. الأول أني لست على يقين من ذلك، الثاني أن ذلك ليس مجال عملي، الثالث أن الحكم الشرعي قاضي على الحكم القانوني، بمعنى لو ثبت أن هذه المنصة وغيرها من المنصات لا تتوافق مع الشريعة الإسلامية وجب الانسحاب منها، حتى ولو كانت متوافقة مع قوانين الدول التي تعمل بها وجميع أوراقها الثبوتية صحيحة، خاصة أن غالب هذه المنصات لا تنشأ في بيئات ودول إسلامية، غالبها تقوم على المبدأ الميكافيلي، الغاية تبرر الوسيلة، فغايتها جمع الأموال بصرف النظر عن كيف. أما نحن المسلمين فنعلم أننا مسؤولون عن طرق كسبه، فإنه لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. وعلى ذلك ننتقل لبيان الحكم الشرعي للربح من التداول على منصة ناجا، حيث يمكننا الجزم بأن منصة ناجا احتوت على العديد من المخالفات الشرعية. من هذه المخالفات، وهي المخالفة الأولى، أن من صور التداول على المنصة التداول من خلال عقود الفروقات أو ما يعرف بالCFDs، والتي يتم التداول بها في سوق الفوركس أو العملات الأجنبية والمنتجات والعملات المشفرة ومؤشرات الأسهم وغيرها من المشتقات المالية. وتتمثل آلية عمل عقود الفروقات أو CFDs في قيام المتداولين بالمضاربة في السوق المالي دون شراء أو بيع لأي أصل من الأصول المالية، فيكون الرهان في الأساس على الفرق بين سعر الشراء وسعر البيع عند فتح وإغلاق الصفقات. فالرهان إذن على تحركات الأسعار وليس على السلع الحقيقية بحد ذاتها. فالربح والخسارة يعتمد بشكل أساسي على مدى صحة توقعات المراهن في الصفقة التي يقوم بالمضاربة عليها، فليس في عقود الفروقات سلعة ولا عملة ورقية ولا إلكترونية ولا منفعة يتم التداول عليها، إنما هو تداول أو رهان على توقعات الأسعار. وقد ذهب إلى تحريم التداول في عقود الفروقات مجمع الفقه الإسلامي ودار الإفتاء المصرية وهيئة كبار العلماء بالمملكة العربية السعودية ودائرة الإفتاء العام بسلطنة عمان ودائرة الإفتاء الأردنية. وقد أفردت حلقة كاملة لعرض أسباب تحريم الفقهاء للتداول في عقود الفروقات، سأترك رابطها في صندوق الوصف، يمكن الرجوع إليها حتى لا نطيل الكلام. المخالفة الثانية أن منصة ناجا قائمة على المضاربة في سوق الفوركس، وهي المضاربة على أزواج العملات. وقد ذهب إلى تحريم التداول على الفوركس دار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية، وذلك لأن التداول على الفوركس من خلال الإنترنت مقامرة وليست مضاربة، حيث يتم الرهان أيضا على ارتفاع الأسعار وانخفاضها، ولا توجد نقود حقيقية، فيبقى العقد في حد ذاته عقد صوري، كما لا يتحقق التقابض الحقيقي أو حتى الحكمي الواجب شرعا في مبادلة العملات. المخالفة الثالثة أن المنصة تعمل في تجارة العملات الرقمية أو المشفرة أو ما يعرف بسوق الكريبتو. ذهب إلى تحريم التعامل بالعملات الرقمية أو المشفرة دار الإفتاء المصرية والهيئة العامة للشؤون الإسلامية والأوقاف بدولة الإمارات ودار الإفتاء الفلسطينية ورئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي. كما أفتى بتحريم التداول على العملات المشفرة من العلماء والفقهاء عضو هيئة الفتوى في وزارة الأوقاف الكويتية وعضو الموسوعة الفقهية الدكتور أحمد الحج الكردي
وعضو هيئة كبار العلماء السعودي الشيخ عبد الله المطلق، والأمين العام للاتحاد العالمي للعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي، وغيرهم من العلماء. وقد قدمت حلقة كاملة على القناة بينت من خلالها أسباب تحريم الفقهاء للتداول في العملات المشفرة، سأترك رابطها في صندوق الوصف. المخالفة الرابعة أن المنصة تقوم على الباينري اوبشنز أو الخيارات الثنائية. ذهب إلى تحريم التداول في الخيارات الثنائية الدكتور علي السالوس أستاذ الفقه والأصول بكلية الشريعة والخبير في الفقه الاقتصادي لمجمع الفقه بمنظمة المؤتمر الإسلامي، والشيخ الدكتور علي القرداغي الأمين العام للاتحاد العالمي للعلماء المسلمين، والشيخ محمد المختار السلامي مفتي تونس الأسبق، والدكتور وهبة الزحيلي، والدكتور عبد الله بن محمد الطيار، والدكتور الصديق الضرير، والدكتور أحمد محي الدين أحمد، والشيخ أحمد الخليل، والشيخ مبارك بن سليمان آل سليمان، والدكتور حسام الدين عفانة. كما صدر قرار مجمع الفقه الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي بتحريم الخيارات الثنائية، ومثله صدر قرار المجمع الفقهي الإسلامي التابع لرابطة العالم الإسلامي ودار الإفتاء الأردنية. بينت في حلقة كاملة على القناة أسباب تحريم الفقهاء للخيارات الثنائية. المخالفة الخامسة تشتمل منصة نجا على المضاربة في الأسهم. قد يعتقد البعض أن المضاربة في الأسهم حلال على إطلاقها، وهذا ليس صحيحا، حيث تتم المتاجرة في الأسهم على منصة نجا من خلال عقود الفروقات دون تمييز بين أسهم هذه الشركات، وهذا يقع تحت طائلة التحريم، لأن أغلب هذه الشركات يغلب على عملها التجارة المحرمة. هذا إن كان التداول على المنصة تداول فعلي وحقيقي وليس وهميا. المخالفة السادسة أن المنصة تعمل بنظام الهامش أو المرجن والرافعة المالية، والتي تعني أن يدفع المتداول أو المراهن جزءا من مبلغ الصفقة مقابل أن تغطي المنصة الجزء الأكبر من رأس مال الصفقة. في المقابل تحصل المنصة أو المقرض أو الوسيط على عمولة مقابل كل عملية يقوم بها المتداول، لذا اعتبرها الفقهاء من باب القرض الذي يجر منفعة، وبناء عليه جاء قرار مجمع الفقه الإسلامي بالاتفاق على تحريم التداول بالرافعة المالية أو الهامش، وكذلك جاء قرار دار الإفتاء الأردنية. بناء على ذلك وعلى ما وضحناه من مخالفات في منصة ناجا، نوصي بالحذر من التداول والاشتراك فيها، وكذلك في غيرها من المنصات والمواقع التي تسير على نهجها. هذا بالإضافة إلى ما تقوم به مثل هذه المنصات من تحويل الأموال في المجتمعات العربية والإسلامية من الأنشطة الاقتصادية الحقيقية المثمرة إلى مجازفات ومراهنات غير مثمرة اقتصاديا. في النهاية لا تنسى عزيزي المشاهد أن الاستثمار الحقيقي هو ما كان على أرض الواقع، هو الاستثمار الذي تبنى به الشركات الحقيقية وتفتح به البيوت وتقام به الأسر. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، مع وعد بلقاء متجدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.